اكيد فقره دومنا مع عقيل الطيب. عقيل، يقولون انت لاعب محترف. ايه. صدق؟ والله. يعني راح اغلبك، تغلبني؟ انا قلت راح تغلبني. بعد هي دومنا تحكم. ما اعطيك مجال. يلا. يلا اسحب. والله كأني راح اغلبك. مو؟ انت سحبت، انت صفطت. العفو. ها حلو، داخل بقوة. بما انه لعب الدوشيش، الدوشيش كله سواد. اريد اعرف النقطة السوداء بحياتك شنو؟ ما عندي سواد بحياتي. ابد؟ ابد. دوسي، اريد اعرف، او لا، خل العب حتى اسالك سؤال قوي، تمام؟ يلا. لان انت ما يفيد وياك، مبين داخل بقوة. تمام. اريد اسالك سؤال. جواب. اريد من يمك، بما انه لعبت دود نقطتين، اريد من يمك شغلتين تكرهن بيك، ما تحبهن. صفات اثنين. طيبة قلبي. وعصبي شوي. يعني عصبيتك وطيبة قلبك. إيه. بس ليش هاي نعمة طيبة القلب؟ مو يعني استغلوها؟ اي. اها. اي والله استغلون. تمام، العب. سيتين. هذا بياض. اريد اسالك سؤال. جواب. شنو البياض اللي بحياتك؟ اهلي، ناسي. كلهم بعد جمع جماعتي. اليوم كلهم بياض واحد. إيه. طيب. اهلي. اها. ايوه. تمام، تحياتنا لهم. العب. بنج، هاي بياضين. يا الله. ها سحبت مو؟ تمام. بما انه سحبت وانت تسحب، خل اسولف وياك. من انسحب من حياتك؟ انسحبت؟ لا، من انسحب منك؟ سحب شخص. انت من انسحبت؟ من الحب. ليش؟ لان يعني الظروف المادية ما تسمح انه اطب بهذا المجال مال الحب. اها. إيه. تمام، العب. ما غلبتني. هذا بياض. هذيك سؤال. جواب. نقطة واحدة. اعطيني شخص واحد كلش عزيز عليك من أصدقائك، واحد. تذكرتهم قبل شوية ثلاثة، أريد واحد. حيدر قيس. تحياتنا. تحيات. أكيد. العب. فايت بقوة. بنجاتك لازم. هذا دوه. شنو؟ يك. يك. هذا سي. هذا. هو ايش؟ ما عندي. هذا جهار. هذا ايش؟ خلينا نفرهم منه. هم ما عندي شيش. طبعا. ليش هيك عقيل؟ هذا جهار. انا ماكو. هذا دور جهار. انا يمكن كله دوما. إيه. حلو. هذا دور. لا والله مو كله. يك؟ جهار. كمل حبيبي. كمل دوباره. كمل حبيبي. قلت لك راح اغلبك. إي غير مات. ها؟ غير مات. حلو. شوف هبيك مات. جار بالبياض، دوب البياض. شوف غلبتك لو لا، عاد انا سحبت الدوم ذا كله. اسالك سؤال. جواب. من دومن عليك بالدنيا؟ ما حد مدومن علي. اها. انت على من دومنت؟ على جماعة شلون يعني؟ مو انا طلعت من جماعة كلهم مصلحة شي. اوف. كلهم. دومنت عليهم. اي دومنت عليهم. والله بطل. والله تستاهل.